حبيت الحركة ونشاط، وأنا حبيت برضه أصور وأسجل. العمل بتاعي أساسي، العمل طاقة إيجابية، العمل بيساعد على إن الإنسان يجيب كل اللي نفسه فيه، العمل وسيلة لكسب العيش، العمل نجاح. من خلال برنامجنا عين الحياة حابة أصور النجاح في أي مكان، في أي زمان، في أي وقت. الإنسان يجتهد ويعمل اللي عليه والباقي على ربنا. ربنا بدل مع العبد، بدل ما العبد بيساعد نفسه بنفسه، بيلبي طلباته واحتياجاته من خلال إيده، الإيد اللي بتعرق وتتعب، الإيد اللي بتكافح، الإيد اللي بتعطي، الإيد اللي ربنا والرسول حطتنا فيها. اليد العاملة خير وبركة. ربنا يبارك يا رب في أي إنسان يعمل العمل. أنا من خلال البرنامج حبيت أصور صورة مباشرة، صورة بتشاف شباب قدام العمل.